دخلنا مرحله الحسم للدور الثاني، ايام جدا قليله تفصلنا عن الدور الثاني، وهي هاي اخر فرصه لنا حتى ننجح من هاي السنه اللي هواي تعبتنا. فخلنا نسولف على هذا الموضوع. وصراحه فكرت هواي شنو اللي ممكن اقوله بهاي الحلقه، لان اني نشرت حلقه نصائح قبل عن الدور الثاني، بس فكرت ليش ما اقول لكم السكات شلون يقرا، يعني السكات شلون قرا بالدور الاول ونجح من الدور الاول، حتى ان شاء الله تستفاد من هاي النصائح وتطبقها بالدور الثاني وتنجح. اول نقطه يسويها السكات بالقرايه، جدول دراسي يقرا بيه. مثلا عندك الظهر 4 ساعات، فيحدد الساعات اللي يقرا بها والساعه اللي يستراح بها. بهاي الطريقه يقدر يكمل بالقرايه اكثر، وخصوصا انه راح يلتزم بالجدول. بالساعه الواحده يقرا نص ساعه ويستراح 10 دقائق، بعدين يقرا نص ساعه، بعدين يستراح 10 دقائق، وهكذا. واذا كان جدا متوازي وما ملحق وعنده تراكمات هواي، يقرا 25 دقيقه ويستراح 5 دقائق، بعدين هم يكمل يقرا 25 دقيقه ويستراح 5 دقائق، وهكذا لحد ما تخلص الماده عنده. من يبدا يقرا حتى يركز بالقرايه اكثر والموبايل ما يلهي، اكو عندكم وضع بالموبايل اسمه وضع عدم الازعاج. هذا الوضع من تفعله اي اشعارات توصلك للموبايل تلغي، فبهاي الطريقه راح يركز بالقرايه ويعوف الموبايل. حتى لو كان يتابع درس على اليوتيوب، ما دام الاشعارات مقفوله ما راح يلهي عن الدراسه. الشيء الثالث، خلينا نقول انه انت كملت قراءه الماده. الاسئله الوزاريه اللي جتك دور اول دور ثاني سنوات سابقه، هاي الاسئله حلها، لان غالبا راح تكون نفس النمط. فمن تدرب نفسك على حل هاي الاسئله، ان شاء الله بالامتحان مال الدور الثاني راح تسيطر على الاسئله بشكل جدا كبير. شنو السبب؟ لان اول شيء تعرف الوقت اللي راح تحل به الاسئله. الشيء الثاني، اكو هواي اشياء بالاسئله كنت غافل عنها، فاحتمال هاي الاشياء تنبهك فترجع تقراهن. او النقطه الثالثه، انك تلاحظ اكو مواضيع تكررت بالوزاري، فهاي المواضيع انت تركز عليها. النقطه الرابعه، قراءه الصبح. صدقني اي موضوع انت ما فاهمه، اي موضوع ما قدرت تحفظه، جرب انك تقرا الصبح اول ما تقعد من النوم، ورد اشوف شلون ما تحفظه. النقطه الخامسه، بعمري ما شفت سكاك يقرا مرشحات او يقرا ملخصات، لان السكاك يقرا الماده كلها. فالمرشحات والملخصات ما دامك دور ثاني ابتعد عنهن، لان انت هنا تلعب بالنار. يعني المرشحات لو تجيك لو ما تجيك، انت ليش تغامر؟ اذا اكو وقت وكنت تحس نفسك تقدر تقرا كل الماده، فليش ما تقراها؟ فهذا من اهم النقاط اللي يسوين السكاك حتى ينجح. حاول تقلده وان شاء الله تنجح. كل التوفيق ان شاء الله، واتمنى لكم النجاح من الدور الثاني.